شحال عندي انا ما شفت l'Algérie. إن شاء الله. Algérie تعرف ربي. شحال عندي كم سنه؟ كم خالد ولدي؟ 37 سنه، 37. انا شفتها غير في التليفون كي عاد راح يدفنوها، اما ما حضرش القبر تاعها، ما نعرفوش لحد الان. اسمع. الله يرحمها ان شاء الله، يجعل مثواها الجنه ان شاء الله يا رب. ان شاء الله يا خالد ولدي، ربي يعيشك يا ولدي، الله يصلح لك رايك والله يعطيك ما تتمنى، اي حاجه في قلبك ربي يطلب يعطيها لك على قد قلبك الطيب ووجهك الطيب. اللهم امين يا أجمعين خالتي رب. سميرة، ربي يرحمها ويجعلها من oui أهل انا فعلا الجنة إن راني شاء نسمع الله. فيك. يا راني نسمع فيك، راني نسمع فيك الفعوش. بكيت لنا طاطا سميرة كي شافت مقام الشهيد يا والد، والله مسكينة بكات، عندها وقت ما جاتش للجزائر، عندها سنين، عنده connexion عيانة. راني نسمع فيك الفعوش، راني نسمع فيكم خالتي سميرة، راني نسمع فيك. وعلى مسمينها لفعوش؟ تشوفوا فيها لفعة، سموها غزل، سموها طاوس، سموها حمامة، لفعوش. حمامة طيري رفت رفت فوق بيتنا، حمامة طيري. هلا هلا هلا. يا وسمعتهم، هما ما كانوش يسمعوا فيا. سميرة يخلوني على الكيت برك. خالتي سميرة واش قلتي لي؟ ما كنتيش تسمعي فيا، انا كنت نسمع فيكم. اي بصح تلحقك الهضرة retard يا والي، تلحقك retard، ما عندكش connexion. يا وهذا الكيت، الكيت برك، الكيت يا الكيت يا فاطمة. قلت لك الكيت. قلت لك بكيت لنا طاطا سميرة كي شافت مقام الشهيد بكات. الغربة إيه، دوكا كيش راح نقول لك انايا، انا ما على باليش بلي راح تبكي، كون ما وريتلهاش على بها دخلت direct الطوموبيل انا، والله غير على بها دخلت والله direct مسكينة الطوموبيل، ما كنتش شافت- على بالي راني سميرة، فوق ورينا واعرة. اوليفيو. خويا. وش اوليفيو؟ ورينا اوليفيو، اوليفيو. اوليفيي، dis-le bonjour. Bonjour, سلام عليكم. Bonjour، سلام. السلام عليكم اوليفيو. Ça va؟ لاباس؟ I love you، سلام. لاباس. سلام، I love you. سلام. مسلم ويصلي ويشاهد ويصوم. ما شاء الله، الله يبارك. خالتي سميرة، شحال عندك ما جيتيش للجزائر؟ 10 سنين. يا بزاف، والله كان على بالي هكا والله ما نوري لك، ما كانش على بالي، والله ما كان على بالي، سمحي لي خالتي سميرة. الو فيرا. خالتي والله سميرة عندها وقت ما جاتش. 10 سنين، هي قالت لي 10 سنين، قلت لها ما كان على بالي ما نوري لهاش، ما كانش على بالي فاطمة. والله والله مسكينة الدموع طاحوا لها كي شافت، الدموع طاحوا لها. إيه، عطرة. يا حي. إيه. والله سميرة مسكينة الغربة. هبلتني انا الغربه، نضحك نبكي نشطح. وين راكي حابة تجيك طوني. تهبطي للجزائر؟ وين البوس راكي طوني حابة ربي يحفظك. هنابه. عنابة يا بابا. حابة تجي لبلادها، توحشتيها حابة عنابة؟ تجي لبلادها. توحشتيها عندنا عنابة؟ فيلا كبيره مسكره فغير خويا برك، وعنده زوز بنات، واحده دكتوره في عمرها 24 سنه والاخرى تقرا في غريبة، الله يحفظك. ندمت لي وريت لهم، على بالك بزاف ناس بكاو كي وريت لهم العاصمة، والله بزاف ناس بكاو. Bien sûr. بزاف ناس بكاو خالتي، ما كانش على بالي. الغربة واعرة والله. واعره واعره واعره، ويقول عطوني كان نلعب حابين جولة مع نحرقوا. خالتي سميرة، الله يحفظكم، عطوني نلعب عيط لي جولة مع واحد. خالتي سميرة. روح هلا. قال لي- بدل. قال لي واحد حب نحرق، قلت له اسمع، ما تقوليش حب نحرق، قلت له على خاطرك اللي قاعد صاير هنا في الدراري راهو ما صاير في حتى واحد، فهمتي؟ قلت له اللي صاير في les jeunes هنا مطيشين ولا ماكله لا شراب، ربي العالم بهم، غير ما تحاولش تحرق، فهمتي؟ قلت له كل ما جيناش حنا اللي نعاونوا فيهم les situations منا الحاج منا، قلت له الرب اللي عالم بيهم. صح والله، صح والله صح. واش قلت له؟ قلت له الطفلة جاتني باش تشري كتاب تقرا في الجامعه، يتيمة ما عندهاش، نقصتها 150 اورو باش تشري الكتاب مسكينه. ان شاء الله، ان شاء الله ربي، ان شاء الله، ان شاء الله ربي يقدرك يا طاطا سميرة وتشري لها الكتاب وتفرحيها. ان شاء الله والله العظيم. وتفرحيها. سيرين انت وين؟ شوف. نروح نصلي العصر ونجي. هاي وين هاي؟ اي دولة تصلي العصر الان؟ ها؟ كبسوا الجماعه، الله يخليكم، ما تخلوناش نخسروا انا وطاطا كبسوا سميرة. كبسوا ربي يخليكم. كبسوا كبسوا أي دولة كبسوا. هذه؟ صلي الله العصر. يعطيكم الخير ليكم. عندي واحدة تقول رايح نصلي العصر ونجي. سيرين وين راهي؟ اي دولة هذه؟ كبسوا كبسوا كبسوا. لوس انجلوس او امريكا. أي. غريبه، ربي يحفظك. تكبيس جماعة، تكبيس. أمريكا، أمريكا، كندا، كندا ثاني مازال الحال عندهم. استراليا تانا. شوية ورد، شوية ورد، شوية ورد يا بنات، شوية ورد. تكبيس. هيا دعمونا خالتي سميرة جماعة الخير، الله يخليكم، كبسوا شيروا لها ال live. ايه، قلت لها راني مانيش راح نسمح فيك خالتي سميرة، كل ما نطلع نبعث لك. ماني كنت تاع الليل أوه. هاكي عم بالك انا نعاونوا في هذوك مساكن الدراري، رب اللي يعلم بيهم. اليوم طيحت لي النص تاعي ولا عملت لهم الفطور، شافت فاتي. إيه. فطرتهم مساكن ومازالت ها الكاطو كلاو وراحوا. ربي يعطيك الخير خالتي سميرة، قلبك زين ولا غير خالتي سميرة، قلبك زين ولا غير ربي يعطيك على حسب قلبك خالتي سميرة، والله الاجر تاعك باذن الله ما يضيع. طيحت لي قلبي كي قالت لي يا ماما سميرة ونقصني 150 اورو بنشري الكتاب، عطيتها 70 اورو والله ما حبت تديهم، elle veut pas le prendre، مستحرة باباها ميت وامها ميتة، والله ما حبت تطيح بنيتها. صح، فحلة هذه فحلة. وعندها عامين ما نحتش الحجاب. والله غير فحلة هذه فحلة، ربي يكثر من مثالهم هذه البنات. بنات. حنا نزحفوا برك، بصح اللي في قلوبنا على لساننا، على لساننا نضحكوا bien sûr، نحو على بالنا. والله ما عندنا الحقد، ما عندناش. نفهم انا هيبة الخياطة، نفهم. ما عندناش الحقد. نفهم كلش. ما نعرفش ناخذوا لا. جماعة 2000 تكبيس. خوتي انا ولاد البلاد اللي في الغربة نحبهم بزاف، والله غير نضل راح نحبط. جدي سلام. الفعوش نروح انا للدار، هذاك هو وليد اطلع للدار، راك طولت انت برا. نطلع، لا هذاك هو، نطلع قسمه نتسحر كدا منا نعاود نطلع live، اذا لقيتك فاتحة نطلعوا نقصروا معاك. ماشي مشكل، راني هنا نطلعوا. OK لا لقيتني هنا. هكا العز، ربي يحفظكم، صحة سحوركم l'équipe، اتهلاو. صحة سحورك وليد. اتهلاو يا فاطمة. سلامة. صح. هيه وش تحكوا لي؟ وش تحكونا؟ شو تسوون؟ وش صرا البنات؟ ما صرا والو. يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 لا. يا لا لا يا لا لا لا. وين تسكني؟ الفعوش طلعتي عشوائي. الفعوش طلعي عشوائي. درك نشوف. لا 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 لا. وش نطلع؟ ما لقيت وش نطلع، ما لقيتش لي نطلعهم، ما لقيتش لي نطلعهم. وش راح تشري حوايج؟ والله ما على بالي يا عمري، منا لهذاك النهار، منا لذاك النهار والله ما على بالي يا عمري، منا لهذاك النهار، منا لذاك النهار في العيد. انا قلت نخيط، ما نعرف، أني حابة نخيط، أني حابة نخيط خياطة مليحة، تعرف تخيط مليح، نخيط واحد الموديل في راسي، ولكن ما باليش. خياطة نعيمة، شحال عمرك؟ شحال عمرك؟ شحال عمرك؟ وش حوالها قاشينة؟ قاشينة اللي شافها، قاشينة اللي شافها. قاشينة اللي شافها وزاد سمع بيها. ما على باليش واش راهي قاشينة. اي انا انت وين تسكني؟ وين تسكني؟ وين تسكني؟ نطلع كاش واحدين راهم فاتحين، نطلع لي راهم فاتحين. انا عييت، انا درك نزيد شوية البنات، ما نطولش معاكم اليوم، سامحولي، ولكن لازم نرقد، parce que ديك تاع نجيب حتى الاذان والله ماني قادرة اليوم، لازم نرقد، اني عيانه اليوم بالذات. déjà لعبنا، ضحكنا، من غسلت الماعن معاكم، درنا جولات، هذا فلان هذا فلان، هذه فلانه، هذه خالتي سميرة والعيطه. عييت والله. وين ريحتي؟ طلعي غبن، غبن مكاشو تبن، مكاشو تبن، مكاشو تبن. لو كان كاين راني طلعته. رقدي ريحي والله. تعرفوا كل يوم نقول نخرج، على جل راني نتعب مانيش نخرج، ما نقدرش نوض في النهار ونخرج، تولي تخلص عليا راقده ومن بعد نوض للكوزينه. واش رايك؟ رقدي ريحي روحك. جا القط، جا القط، جا القط، رجع ناردو، رجع ناردو. رجع ناردو، رجع. خالتي سميرة تفهمك في ورق الرند، والله هي تفهمك في ورق الرند. جيبي نوامر، نوامر. منديرش نوامر اليوم، عييت اليوم، ما كاش نوامر. غني لي صحة باليز بصوتك. وين راحوا الجماعة؟ وين راحوا الجماعة؟ أليكس شكرا. طلعي لي عشوائي اختي، روحي ديري الصحة برك في التيك توك يخرج لك صوتي. كتبي الصحة يا الصحة يخرج لك. شحال من وحدة مسجلتني نغني، شحال من وحدة مسجلتني نغني. اكتبيها برك تشوفي كيفاش يخرجوا لك فيديوهات اللي مسجلينهم عليا. طلعيني، طلعيني، مانيش دايرة guest، مانيش دايرة guest. لفعوش حبيت ندي هذيك الزيت، تعيشي جاوبيني في انستغرام، بعثيلي في انستغرام. تشبهي البنت خالتي، ربي يحفظها لك ان شاء الله، ربي يحفظها ان شاء الله. لفعوش OK جاوبيني في انستغرام. بعثي في انستغرام. يا يما راهم يقلو، واش راكي تقلي؟ طلعي امين. امين ماهوش فاتح، امين ما خرجليش فاتح. راني كل دقيقة ندخل نشوف شكون اللي راهم فاتحين. فاتح رايان وراه يلعب، فاتح هذاك نزار، فاتح هذا يلعب. كاين اللي راهم فاتحين يلعبوا. بالتوفيق ان شاء الله. ما تزيديش تاكلي قدام الناس، تعييني والله. ما تزيديش تاكلي قدام الناس، تعييني والله. عندك قوطي abonné، قوطي abonné ما فيه لا زيت لا سكر لا شوي تمر لا شوي حتى حاجة. قوطي abonné جاية تعيي فيا انتي، ما حشمتيش كيفاش انتي تعييني وتعيفيني تهدري عليا انا. قوطي abonné ما حشمتيش بيه تعييني بيه، نعييك انا ما حشمتيش. ها عندك الزهر كليت وشبعت وشفتك، عندك الزهر. ريبونديت لك لخاطرش لو كان ما جيتش عيانه وجوعانه، وكان جيت جوعانة وكنت طالعه مع الناس وشفتك، تشوفي واش تسمعي. والله قاتلك تعيني، قاتلي تتعيني، قاتلي تعيني، تعني ولا ما عرفتش، قالت لي تعيفي، قاتلك العين. شوفي اختي انا فهمتها بمفهومي اللي ريبونديت لك عليه. كان انتي نيتك مليحة معايا اختي سمحي لي، هذه اللي نقولها لك. كان ماهيش نيتك معايا مليحة وما راهم يفهموها بطريقتهم، ما كاش سماح. ولا نيتك مليحة سمحي لي وخلاص، سمحي لي. parce que راني ما نحبش انا واحد يلحقني، انا ما نلحقش باش يلحقوني. واذا نيتك مليحة معايا سمحي لي، شراح نقول لك، سمحي لي قدام. قالت لك يعينوك، علاه يعينوني؟ ما يعينوني ما والو، ما تخافيش، راني مجربه هذو الصوالح، العين والحسش. سما دوكا ما تكزيستيش العين تاع واحد جاي من البعيد يجي، ما تكزيستيش دركا خلاص. ما همشي ام يعينو جدد، ام يعينو جدد. اسمعوا راهم يعينو جدد وخلاص، حنا ما ولاش تكزيستي فينا العين. جدد راهم يعينيه، كون تطلعي انتيا يعينوك، جدد راهم يعينوهم دوك خلاص. صاي العين ماهيش تكزيستي، حاربناها حتى خلاص. شكرا يسرا، شكرا. يسرا حبيبتي شكرا. الفعوش مسلمة عليك يما، تهلاي فيها اختي، تهلاي فيها وسلمي عليها، ربي يطول لك في عمرها ان شاء الله، وان شاء الله تفرح بيك، ان شاء الله تفرح بيك. تهلاو كاع في والديكم، كاش كيما الوالدين، والله ما كاين كيما الوالدين، والله اللي ماتوا ربي يرحمهم ان شاء الله. الفعوش والله صح راكي شابه، شكرا شكرا ماما. انا روماركيت حاجة الحمد لله يا ربي، يحبوني بزاف كبار، يتفرجوني مزوجين ويحبوني دراري صغار. هم بالكم شحال نفرح كي نسمع بلي شحال من وحده تقول لي تحبك بنتي، يحبك وليدي، يحبوك بناتي، تبعوك ولادي. هاي ما يطلع لي ال moral، قسما بالله غير يطلع لي ال moral. ما نعرف بالك يشوفوا هكذا يشوفوا صوالحي يعجبوهم يشوفوا هذو صوالح هادو يعجبوهم. نوامر ماما مريضة مريضة، ربي شافيها اختي، ربي شافيها ان شاء الله، ربي شافيها.